Les amis, bonjour. هذه واحد لا بوتيت فيديو لايف غادي نهضروا على واحد لا كيسيون اللي كيسولوني عليها بزاف ديال الناس وميم لي جون ديال لا فورماسيون كيسولوني عليها. كيقول لك واش نخدم شوبيفاي او لا ووكوميرس. Même si aujourd'hui de plus en plus de gens كيعرفوا غير شوبيفاي وقليل اللي كيخدم ووكوميرس. Alors, à titre d'information, تقريبا في لا فورماسيون كاين عندي واحد ما بين 2 ل 3% ديال الناس اللي كيخدموا ووكوميرس. الوغ ملي كنقولوا ووكوميرس راه بيان سور كنهضر على ووردبريس باسكو ووردبريس عنده واحد البلوجين سميتو ووكوميرس. الوغ هنا كنسميهم لي بلوجين وفي شوبيفاي كنسميهم لي زابليكاسيون. مره فاش كنهضر انا بالزربه كنغلط كنقول هنا بلوجين ولا هنا المهم هنا سميتو بلوجين في ووكوميرس وهنا في شوبيفاي كنسميهم دي زابليكاسيون. الوغ à titre d'information اوبيرلو ابليكاسيون اللي كتكون في وسط شوبيفاي. هادشي بالنسبه للناس اللي جداد مازال ما كيفهموش كومون سا مارش هادشي كامل. الوغ غادي نجاوب على لا كيسيون، غادي نديرو لي زافونتاج و لي زانكونفينيون ديال كل واحد وغادي نوريكم شحال غادي تقام عليكم شوبيفاي وشحال غادي تقام عليكم ووكوميرس. ولكن واخا داكشي فو با بروندر اون كونسيديراسيون غير الثمن غير بشحال غتقام عليك الحاجه باسكو سا سي ان فو كالكول اللي كنت كندير بوندون دي زاني تا انا غلطت فيه. ونعاودكم ان بو ديال ليستوار. الوغ ووكوميرس ووردبريس خدمت بهم دي زاني قبل ما ندوز للشوبيفاي، خدمت بهم تقريبا واحد 6 7 فاسيلمون. الوغ هذا خرج في 2003 ووردبريس الا ما بقيتش الا بقيت عاقل مزيان، وشوبيفاي خرج في 2006 مي بون il s'est démocratisé bien par la suite bien après زعما. دونك ووردبريس قديم عليه. ووردبريس على باز كان بوغ لي بلوغ للناس اللي كيديروا داكشي ديال الجورناليزم او لا كيديروا ان بلوغ دانفورماسيون ولا شي حاجه. لافونتاج الكبير اللي كاين هنايا في الوغ نديروا داكشي بلي كولور باش يجي زوين. لافونتاج الكبير اللي كاين في ووردبريس هو الريفيرونسمون. référencement très puissant le référencement, donc plus SEO très puissant parmi les plus puissants ou à la base ça est vraiment pour le SEO très puissant pour le SEO. وكاين واحد البلوجين عزيز عليا بزاف كنخدمو سميتو يوست SEO. alors هذا وهذا S وهذا T هذا gratuit. لافونتاج الكبير اوسي اللي كاين في ووردبريس سيك واحد لا كوميونيتي فريمون كبيره فيها دي ميليي دو بيرسون اي فيها بزاف ديال لي تروك غراتوي باسكو هو على باز ووردبريس اوبن سورس دونك يمكن لك تشدو تموديفيه كيما بغيتي. اي هادشي اللي كيخلي بزاف ديال الناس كيعجبهم ووردبريس. الوغ ووردبريس الا كنتي فريمون كتميتريزي الكود المهم ما كنقولكش انك تكون اكسبير زعما انجينيور مي الا عندك مع الكود عندك شي مع لي انستالاسيون tu peux t'en sortir, tu peux travailler هنايا sans problème. par rapport les thèmes كاين aussi des milliers de thèmes. كاين تيم فورست الا ما كتعرفوش هذا واحد لو سيت غادي يمكن لك تشري منه دي تمبليت هنا كنسميو دي تمبليت اولا تيم اولا تيم باردون. هذا غادي نمشيو لهنايا نوريكم يساكو تقريبا غادي يكونوا بين $50 $60 بحال هكا. غادي تلقى فريمون نيمبورط لوكال اون كليك دوسو. هذا $29 تباع 21,000 مره. الوغ ميم الناس اللي كيعرفوا مزيان يكودي وداكشي راه يمكن لهم يحطوا لي تيم ديالهم هنايا او لي بلوجين وراه كيتباعوا. راه ديجا كنت هضرت لكم على هذه القضيه هذه المره الفايته في داك اللايف الفايت. يمكن لك تخدم فريلانس هنايا تحط ان تيم اون فوا بقى ديفلوبيه وبقى يتباع لك راه يقدر يتباع دي ميلي دو فوا. الوغ هاد لا بلاتفورم تيم فورست غادي تشد واحد لا كوميسيون انت تشد لو ريست. فريمون تري انتريسون. كنعرف بزاف ديال الناس خدامين في هاد لو دومين اي سا مارش تري بيان. الوغ من بعد باش ايبرجيه هو ماشي بحال شوبيفاي ماشي زعما غير كتكريا وكتابرجا لا غادي خصك تاخذ لو تيم وغادي خصك تابرجي داك لو تيم بلس ووردبريس باسكو انا نوريك. دونك كتاخذ ووردبريس لا راسين سي اون فو ولا لو فيشي كامل بلس ووكوميرس اللي هو بلوجين وغادي تشد هادشي بلس لو تيم او لا التمبليت هادشي كامل كتشدو وكتحطو في ان هيبرجمون. ان هيبرجمون سي ان سيرفور. نحركو شويه هادشي
دونك هذا شوف واش كيبان لكم. دونك كتحط هادشي كامل في ان سيرفور اللي ما كيعرفوش راه بحال ان بي سي، غير هو كيكون ا ديستانس كلاود اي تو. غادي تقام عليك مثلا الا مشيتي لنيم شيب غادي تقام عليك ب الوغ هذا ابونمون سبيسيال ديال ووردبريس. سيدي كتدخل كتبرك كتجينيري ووردبريس كيتجينيرا اوتوماتيكمون، يتقام عليك بتقريبا با غران شوز واحد $4 في الشهر. الا شريتيه في العام يتقام عليك $22. الوغ الا لاحظتي فريمون هنا اون اي بوكو موان شير كو سور شوبيفاي. ابخي بون كينقصوا كل عام الاخر كتخلص شويه اكثر، مي بون نقولوا غتخلص واحد $23 العام كامل غير ليبرجمون بلوس لو تايم اللي غادي تاخذ بواحد 29 حتى $60 بحال هكا، بلوس شويه ديال لي مثلا الا بغيتي تامبورتي لي برودوي مثلا من علي اكسبريس غادي تقدر تخدم هذا البلوغين. هذا راه خدمته اون او دو فوا. بون سي با اكسيبسيونيل، راه ما كيخدمش بحال اوبيرلو، مي اي في لافير كيجيب لك لي برودوي وكتهدا اي تو. بون مي سي با اوبيرلو، ça n'a rien à voir. دونك هادو هضرنا على لي زافونتاج ديال الو كوميرس. دونك لو كو ما كيتقامش عليك بزاف، غادي tu peux l'héberger facilement et tout. bon facilement entre guillemets الا كنتي كتفهم شي شويه et tu peux le lancer. غادي تقام عليك با شير وبقى تموديفي فيه داكشي كيما بغيتي. اوسي غراند افونتاج ديال ووردبريس هو البيرسوناليزاسيون، صافي يمكن لك تبيرسوناليزي الحاجه اللي بغيتي اللي طاحت لك على بالك، كونديسيون تكون كتعرف تكودي يمكن لك تبدلها تو سكو تو فو، من لا بوتيك حتى للتشيك اوت، فريمون تو سكو تو فو. بيان سور راه يمكن لك تكونيكتي فيه باي بال سترايب وداكشي كامل هادي حتى هما كاين دي بلوغين كتانستاليهم وكيتكونيكتا اوتوماتيكمون. الوغ لو بوين نيجاتيف علاش ما بقيتش كنحمل ندير لي سيت دو فونت سيت اي كوميرس في ووردبريس، هذا فريمون لو بوين نوار ديال ووردبريس هو السيكوريتي. كيخصك فريمون يكون عندك ان سيرفيس ديال السيكوريتي، شي واحد يكون ويب ماستر خدام ا طون بلان sur le site ديالك فريمون، باسكو يسوفي كو تبدل مثلا خرج شي اكسبلويت ولا شي حاجه في شي بلوغين ولا شي حاجه يفو لو ميتر جور تباتشي، سينو مشى لك لو سيت كامل. وهنا كاين لو دونجي. الوغ ملي كيمشي لك لو سيت كيمسحوه لك اوكي ماشي مشكل، tu peux le remettre en place. لو غران دونجي واللي وقعت لي حتى انا بلوزيغ فوا هو انهم كيدخلوا في لو سيت ديالك وغادي يحطوا واحد المالوير تماك وبقى يديروا به الفيشينغ، ولا بقى في لو كا ديال واحد لو كليون مثلا كاين عندنا في لي زيتازوني. الوغ هذا سي ان كليون اللي كيشد دي دون، كيجيو كيعطيو الناس دي دون، اسوسياسيون كيشدوا لي دون. شنو وقع لهم؟ كان عندهم ووردبريس، هما كان عندهم واحد الجيت واي ديال البيمون ماشي سترايب، واحد الجيت واي اخر ديال الميريكان سبيسيال ديالهم ديال شي بانكا، كانوا كيسجلوا لي نيميرو دو كارت دو كريدي ديريكتومون في لو سيت ديالهم. كانت عندهم تقريبا شي entre 90,000 و 100,000 كارت دو كريدي مسجله عندهم في وسط لو سيت. وقع ان بروبليم، صدق واحد البلوغين ما بقاش اجور، جا شي اكسبلويت دخلوا لهم تماك وبداو كيسرقوا لي كارت دو كريدي بوندون اون اني، هما كيسرقوا لهم في لي كارت، الحاجه اللي دخلات كيسرقوا لهم. تجمعوا داك لي كارت كاملين ومشاو وبداو كيجبدوا الفلوس في نهار واحد للناس كاملين، وباش يعيقوا بهم لي بري لو طون اي تو. ابري بون سي لي اسيورونس اللي كيدخلوا اون جو، مي باش كنقول لك فريمون لو دونجي ديال هاد لو جونر دو اوبن سورس vraiment il faut faire très attention. c'est-à-dire même moi اللي عندي une agence ou عندي une équipe كتكلف بهادشي كامل aujourd'hui كنخدم ووردبريس ماشي ما كنخدموش، مي في دي سيت كي نو سون با سنسيبل، c'est-à-dire الا فيه بزاف ديال الترافيك غادي نسجل فيه ديال مثلا الداتا ديال الكليون داكشي كامل، ما غاديش نخدم ووردبريس باسكو فيه دي فاي. علاش فيه دي فاي؟ باسكو كيما قلت لك اي واحد كيمكن له يصايب بلوغين ويحطوه في هاد لي ماركت بليس وانت تجي وتبقى تشري بلوغين وداك البلوغين ما نسدوش مزيان وكيدخل شي واحد كيدير لك فضيحه تماك. دونك هذا فريمون هو لو دونجي الكبير ديال هاد لو جون دو بلاتفورم، ميم سي سا تو كود موان شير. الوغ ندوزو دابا اوبيرلو شوبيفاي. الوغ شوبيفاي لافونتاج ديالو سي كو اي واحد سيتي واخا ما عمرو ما شاف ان سيت غادي يدخل
غادي يلقى ان بوتي توتو مثلا sur يوتيوب ولا شي حاجه ولا اون فورماسيون ولا اي حاجه غادي يتبع داك التوتو دو ا زد وغادي يصايب ان سيت بروفيسيونيل. راه جي دي سانتين دو بيرسون اللي متبع زعما شنقول لك واحد 0.5% اللي ما غاديش ميم با 0.5% الصراحه. كنحاول نتفكر لك واش كاين شي واحد ما عرفش يصايب لو سيت ديالو سي با تري رار وقيلا شي واحد وقعت لي وقيلا ميم با واحد ومن بعد صايبو بون سي تري سامبل. غادي تبع التوتو كامل دو ا زد كيجيك تقول له برك عليه هادي سير دير هادي دير هادي دير هادي وكيقدر يديرو. اي ديبيوتون غادي يمكن له يلونسي واحد السيت اي كوميرس وفريمون سي غراس للشوبيفاي كو هادشي ديال الدروب شيبين فريمون ولا معروف. كايناش اجوردي اون بلاتفورم بحال شوبيفاي اوسي بويسونت اوسي ديموكراتيزي. Alors c'est vrai كاين عندها ان كو مثلا واحد فريمون ديبيوتون ولكن واخا داكشي مو جابيل با سا سي با فريمون ان كو باسكو الا ما عندكش 29 دولار في الشهر بلاش عليك ما تلونساش في هذا البيزنس هذا. حاول دير حاجه اخرى ماشي زعما كنحقر بنادم ولا شي حاجه نو با دو تو. غادي تقدر تمشي تخدم فريلانس في شي بلاصه في فايفر ولا عطا الله فين دير الفريلانس وتتعلم شي سكيلز تبيع لهم وتجمع داك الفلوس وتجي تانجيكتيهم في شوبيفاي. باسكو هاد 29 دولار في الشهر اللي كتخلص لشوبيفاي كتهز عليك بزاف ديال المشاكل. ديجا لا ديفيكولتي دو كريي ان سيت tu vas suivre un tuto غادي تصايب ان سيت بروفيسيونيل غادي تصايب ان سيت سيكوريزي باسكو هما كيتكلفوا لك بالسيكوريتي كامل. داك النوايو ديالهم الى ايبر سيكوريزي كيديروا لي ميزاجور وداكشي انت كاع ما كتعيق بهم. الوغ كو هنا في ووكوميرس كيخصك ديرهم بوحديتك. الوغ ووردبريس ووكوميرس دائما تخرج ميزاجور خصك ديرها الا ما درتيهاش اتونسيون. وزيد لك لي ميزاجور ديال بي اش بي. مثلا عندي واحد لو سيت كنخدم في واحد لا فيرسون ديال بي اش بي سي سيت قديم كنخدم فيرسون ديال بي اش بي وبي اش بي كيتبدل اشاك فوا كتخرج نوفيل فيرسون. علاش كتخرج نوفيل فيرسون؟ باسكو كيخرجوا دي باتش ديال سيكوريتي وكيخرجوا دي ميزاجور دوطر فونكسيوناليتي. دوكو هذيك لا فيرسون القديمه ما كتبقاش ميزاجور دونك يوليو فيها بزاف ديال المشاكل. الا ما درتيش لا ميغراسيون ديال بي اش بي ديالك لا فيرسون الجديده تو ريسك تيتر بيراتي عاوتاني. ولكن الا درتي لا ميزاجور غادي يقدر داك لو تام ووردبريس اللي كاين عندك ما يخدمش مع هذيك. دونك سي ان فري كاستيت ça risque de te coûter très cher. انا جوستومون عندي واحد البروبليم ديال واحد لو سيت باش نميغريه لا فيرسون جديده حريره خصك تعاود لو سيت كامل اي تو سافا تو كوتي شير. هنا ما كايناش هاد القضيه في شوبيفاي ما كايناش. هما كيتكلفوا بكلشي ميغراسيون تو كلشي كيخدم زعما اون اغير انت ما كتشوف حتى شي حاجه دونك غادي تخلص. بون هذا سي ان بلوس مي بون سي ان موان باسكو سا كوت plus cher que had WordPress, l'hébergement de WordPress. Autre chose, fait des applications, fait des applications, pas autant que sur WordPress. Même que l'homme chose le WordPress parce que had open source, أي واحد كيجي كيديفلوبي هنا oui tu peux développer des applications, tu peux ديرهم gratuites, mais qui est un peu moins que هذا. Même si d'abord sur Shopify vraiment tu trouves beaucoup de choix. Alors هنا l'avantage de Shopify aussi c'est que qu'il y a des versions gratuites des applications ou qu'il y a des versions payantes ou qu'il y a parfois les deux. عندهم الgratuite ou عندهم الpayante. إلا بغيتي دوز البلان بريميوم كتخلص شي حاجه. بصراحه ça me dérange pas, c'est une bonne chose parce que voilà كتجي كتبدا تخدم كديفلوبي كتدخل شويه ديال الفلوس tu peux investir et tout donc c'est pas un problème. Sachant que هنا شحال هادي bon même aujourd'hui tu peux aller chez un développeur ou des développeurs le site ديالك وداك الشيء كامل bon ça va te coûter X je sais pas تقريبا اش نقول لك غادي تمشي من $500 pour un site basique pas hyper sécurisé parce que attention parce que هادوك الهنود وباكستان اللي كتلقى في فايفر ما غاديش فريمون يدخل معاك في البيرسوناليزاسيون ديال السيكوريتي وداك الشيء كامل. وكاين des sites tu peux tomber à $10,000 $30,000 داكشي غادي وكيطلع فهمتي ما كاينش عنده واحد لا ليميت. alors شنو عندنا اخر هنايا bon je pense que on a fait le tour.
عندي une grande préférence pour Shopify, surtout pour واحد اللي بغى يتلانسا بغى يصايب son site. aujourd'hui انا كاع لي سيت اي كوميرس ديالي كاينين هنايا. عندي d'autres sites ماشي اي كوميرس كاينين sur WordPress parce que ça marche bien aussi. كما كنقول لكم toujours, choisir c'est renoncer. Tu choisis quelque chose donc tu renonces à autre chose. Si tu choisis de passer sur Shopify, tu vas renoncer à la personnalisation extrême parce que هنايا يمكن دير absolument tout ce que tu veux. Shopify un peu moins, tu peux personnaliser mais un peu moins. Voilà les amis, j'espère que تكون عجبتكم هاد la vidéo. C'est un live كنهضر comme ça, en live كنمشي en live freestyle comme d'habitude. Et voilà, il عجبتكم les likes, les partages, abonnez-vous à la chaîne. إلا بغيتو تقيدوا معنا في الcoaching aussi, c'est disponible. عندك le lien dans la description. Et à très bientôt les amis. تهلاو لي فراسكم. Ciao.